باش كيتحيد الساس كيريبو الحيوط. اخ قتل خوه على قبل الورث، مات بوهم وجوج خوت صفاو لخوهم الصغير، حيتاش بقى مبلبلهم على الورث كيقول لهم عطيوني حقي من الدار. دابا هادشي اللي غتشاهدوا معنا في هاد القصة خوتي، قصة كلها غدر وكلها خيانة. خليكم مع الفيديو الخوت. السلام عليكم الاخوان، كنتمنى تكونوا بخير. قبل الخوت ما تكملوا هذا الفيديو هذا، كنتمنى منكم تبارطاجيو الفيديو يا خوتي اللي شندير، وتشاركوا اخوتي. كنلقى النص ما مشاركش، بركوا على ديك الاشتراك الخوت باش يبقى يوصلكم الجديد ديالي ديما. ناس جداد مرحبا بكم عند خوكم امين، كنتمنى تدعموني الخوت. ونبداو القصة على بركة الله. واحد العائلة فيها اب وثلاثة الخوت، الوالدة ديالهم توفات، حزنوا عليها وكله بقى كيجيب طريف ديال الخبز. الدري الصغير ما كانش كيخدم، جوج دراري الكبار كانوا كيخدموا وكيجيبوا لبوهم، وشبوهم كان كيخدم. داز 3 شهور هو الاب ديالهم توفى مات. ديك الساعة الدري الصغير بقى كيعتمد على راسو وبقى كيخدم، بقى كيجيب طريف الخبز معاهم، ومن السيمانة للسيمانه كله كيعطيه طريف وعايشين باش ما قسم الله. واحد النهار يا الدري كان كيشرب الخمر هو وعشيرو، وقال له عشيرو اسمع صاحبي، غدا ولا بعد غدا يخرجك خوشك من الدار، اللهم خذ الورد دابا. والدري سكران طلع حي على خوشو تماك، شدوه دخلوه للدار دوشولو ونعسوه. فيما كيسكر ولا كيدير لهم داك ال plan، بغيت الورد ديالي بغيت الورد ديالي. واحد النهار يتعود عليه بقى كيقولوا بلا شراب، بقى كيجي عندهم مسيحيين بقى كيقول لهم خوشي انا باغي الورد ديالي، باغيت انا نتزوج. هذا الدري الصغير اللي كيقول هادشي، وحتى واحد ما مجوج فيهم، يعني ولاو زوافريه. الدري الصغير كان كيمشي يتشكى لعمو ديما، كيقول لهم خوشي ما بغاش يعطيوني الورث، خوشي ما بغاش يعطيوني الورث. عمو كيقول له شندير لك اولدي، راه خويا اللي كان درويش مسكين راه ماشي، ما عندي ما ندخل بيناتكم نتوما الخوش. وكان عزيز عليه داك الدري الصغير. واحد النهار مشى كيقول لهم عطيوني الورث، ومشى ساحي ما مشى سكران لا والو، هما يشدوه هو يضربوا الدري الكبير، ضربوه طاح. من يطاح الدري مات، هو يفيق بقاو كيكبوا عليه الماء ما ناضش، يعني قتلو. الدري متوسط بقى كيقول له انا ما معكش في هاد الجريمة، هادشي اللي قتلتيه. قال له اسمع، مشينا غنمشيو للحبس بجوج، بقينا في الحرية غنبقاو بجوج. الدري الاخر بقى كيقفقف، بقى خاف، قال له اش غنديرو دابا اش غنديرو. حفروا له في قاع الدار، في قاع الدار في الصاله، حيدوا داك القص وحفروا له ودفنوا خوهم بلا رحمه بلا شفقة. دفنوا خوهم وجابوا السيمه ودوسوا التكسيصه. داز النهار الاول، النهار الثاني، الدراري ما بقاش كيعمر معاهم داك صاحبهم، داك صاحبهم اللي غادي كيتشبلا، داك صاحبهم اللي كيسكر مبقاش كيعمر معاهم. حتى العميم ديالو حتى هو لاحظ واحد الحاجة، او ود خويا مبقاش كيجي عندي، 4 ايام هادي ما جا عندي. خرج يقلب عليه عند صحابو، حيت عارف خوشو راه كيعايروه وكيضربوه، ما يقلبوا عليه ما والو. جا الحومه ديالهم كيقول لهم فين هو ود خويا ود فلان ود فلان. الدراري صحابو كيقولوا له راه 4 ايام ما بانش، راه 4 ايام هادي ما هو كيريح معنا ديما في قهوة راه ما بانش. كيسول على الحوانت والقهوة اللي كيعرفوه كاع ما بالو الاشهر. مشى عند خوشو قال لهم فين هو الدري خوكم الصغير؟ قالوا له حنا راه 4 ايام وحنا كنقلبوا عليه. بغاو يزربوا عليه ولكن مبغاش يدخلهم داك العمي. مشى عند البوليس دار بحث لفائدة العائلة. البوليس خرجوا كيقلبوا، صوروا صحابو اللي كيريحوا معاه. داك العمي ما تاقش فيهم، قال لهم راه كانوا كيشحيلفوا عليه خوشو كانوا كيشحيلفوا عليه، كانوا صدروه في شي قنت. دخلوا الدرك الملكي قالوا لهم فين هو خوكم؟ قالوا لهم حنا خونا ما عارفينش، 4 ايام وهادي وهو شالف. قالوا لهم علاش ما جيتوش درتوا بحث لفائدة العائلة باش نعرفوا خوكم راه مضر. قالوا لهم حنا تسنينا شي نشوفوا واش يبان ولا ما يبانش باش نجيو نعلموا الدرك. بقاو شي قلبوا تماك في الدار، وشوية العميم كيلاحظ القص ما مقادتش، بقاش يقلب بحكا اب وحديتو، ما كاين لا دارك لا والو، الدارك راه كيهضروا معاهم ليه. هو حيد الزربيه اللي في القص كيلقى سيمة مبدله على سيمة، قص ماشي بحال قص. هو عاد للدار قال له شحال الشاف، قال له شوف هادشي هنا، وجابوا فاس وبارا وطاحوا كيحفروا قدام خوشو وكيطلعوه مسكين من تما من الحفرة. تما تفتش عليهم الجريمة ديال خوهم اللي قتلوه، وبقاو كيتبارقوا بيناتهم، هذا هو اللي قتلوه، هذا هو اللي قتلوه، هذا هو اللي قتلوه. خداو 20 عام للواحد. هي القصة ديال اليوم، الناس كتشهلا في خوشها وهذا مشى قتلو. اش من نوع ديال البشر يكون هذا بنادم؟ اش من نوع ديال بنادم؟ المهم الخوت، خليو لي الاراء ديالكم في الكومونتيرات، كنتمنى تدعمونا الخوت باش نكملوا في هذا الميدان. كان معكم امين العبيدي، تهلا.